أكيد وأنت قاعد بتتأمل في خلق الله بصيت على شاشة أيا كان نوعها وسألت نفسك السؤال المعتاد: ليه شاشتي ألوانها مش الأحسن؟ وإيه فرق شاشة التلفزيون عن شاشة التليفون عن الكمبيوتر؟ ولو أنت جيمر بقى فبتتخيل نفسك وأنت موصل جهازك بشاشة بيتكو ضخمة وبتستمتع بألوان وسرعة ما حصلوش، لأن الشاشة كبيرة طبعا، مش كده؟ ما تكملش كلام، ما تكملش ما دام وصلت للمرحله دي ما تكملش. احب اقول لك لو مصنعين الشاشات عثروا فيه قمت مديله. في الفيديو ده هعرفك ايه الفرق بين انواع الشاشات وايه الشاشه اللي هتناسبك سواء كنت جيمر او صانع محتوى او الاتنين مع بعض. يلا بينا نبدا. في الاول كده الشاشه بتتكون من اجزاء كتير، اهمهم هي البكسل، ودي اللي هنتكلم فيها حبه حلوين، فهي تقريبا اهم حاجه في الشاشه. والبكسلز هي عباره عن مربعات صغيره جنب بعض، كل بكسل بتتكون من 3 الوان جنب بعض، هما الاحمر والاخضر والازرق، وكل لون من ال3 هينور بدرجه معينه عشان ينتج لي في النهايه لون البكسل المظبوط حسب مكان الجزء ده في الشاشه في صوره معينه. فمثلا لو الحته الصغيره دي في الصوره او الفيديو كان لونها احمر، فبالتالي الجزء الاحمر بس من البكسل هو اللي هينور، والازرق والاخضر مش هينوروا. اما لو كان الجزء ده اصفر فاللون الاحمر والاخضر هينوروا من غير ما الجزء الازرق في البكسل دي ينور. تعالوا بقى نتكلم عن انواع الشاشات ونفهم ايه الفروق بينها. واول نوع هو شاشات ال LCD او الليكويد كريستال دايودز، ودي بتتكون من باك لايت وده مصدر الضوء، وهنا بيكون لمبه الفلوريسنت اللي هتنور لي البكسلز بعد كده، وبعدها البولارايزر الافقي واللي دوره انه ياخد اشعه الضوء المشتتة في كل اتجاه وما يعديش غير الأشعة الأفقية بس، وبعدين هتروح الأشعة للليكويد كريستالز، ودي وظيفتها إنها تعكس اتجاه الأشعة عشان تعرف تعدي بعد كده على البولارايزر الرأسي. فمن غير الليكويد كريستال مش هنشوف حاجة. بعد بقى ما أشعة الضوء اللي رتبناها خلاص هتعدي من تاني بولارايزر هتروح للبكسلز بتاعتنا، وبعد كده هتبدأ البكسلز تعدي الأشعة دي بنسب معينة عشان تديني لون معين لكل بكسل زي ما اتكلمنا في أول الفيديو. من اهم مميزاتها انها رخيصه وبيكون ادائها مش واو ولكن مقبول، بس من عيوبها هو ان اللون الاسود مش بيكون مشبع بل بيكون شبيه بالازرق الغامق، وده بسبب ان زي ما قلنا ان في مصدر ضوء خلفي موجه على كل البكسلات طول ما الشاشه شغاله، فالبكسلات اللي بتبقى عايزه تديك لون اسود مش بتقدر تمنع مرور الضوء بنسبه 100%. ونيجي بقى لتاني نوع وهو شاشات ال LED، وهي شبه ال LCD في طريقه العمل بس بتختلف عنها في مصدر الضوء الخلفي، فهو لمبات ليد، وده بينعكس على استهلاك الطاقة، فالاستهلاك قل عن استهلاك شاشات ال LCD، زائد ان الشاشة ممكن تكون ارفع بسبب ان مفيش لمبات الفلوريسنت الضخمة وتم استبدالها بلمبات ال LED، زائد ان الوانها بتكون ادق بشوية صغيرين عن ال LCD واللون الاسود اقرب للون الاسود فعلا. وعيوب شاشات ال LED انها شاشات غالية، فلما تلاقي تليفون او شاشة تلفزيون LED فما تستغربش من السعر. ونيجي بقى لتالت نوع من الشاشات وهي شاشات الاوليد، وهي اختصار لكلمة Organic Light Emitting Diodes، يعني البكسلات بتبص الضوء بنفسها من غير مصدر ضوء خلفي، وده هيؤدي الى ان الشاشات هتكون ارفع بكتير وممكن تكون قابلة للطي، وبتخلي دقة الالوان احسن وسرعة استجابة الشاشة اعلى. والحاجة اللي فعلا بتميز النوع ده من الشاشات هو استهلاك الطاقة القليل قوي مقارنة بشاشات ال LCD وال LED، وده بسبب ان كل بكسل بيكون ليها نورها اللي جواها، يعني لو جزء من الصورة غامق او اسود هيكون استهلاك البكسلات جواه اقل بكتير من باقي البكسلات. بمعنى اصح اللون الاسود بيكون عبارة عن بكسلات مطفية مش بتطلع اي ضوء ولا بتستهلك طاقة، وده بيؤدي لدقة اعلى في اللون الاسود كمان، على عكس شاشات ال LCD وال LED اللي كان ليها مصدر ضوء خلفي واحد لكل البكسلز منور طول ما الشاشة شغالة، وده هيؤدي لاستهلاك طاقة اعلى. من مميزات الشاشات الأوليد ان زوايا الرؤية بتاعتها بتكون اكبر من شاشات ال LCD وال LED، وكمان ليها سرعة استجابة اعلى وبالتالي هي الاحسن للجيمنج. اما بقى من عيوب الشاشات دي انها غالية، زائد ان فيها مشكلة اسمها سكرين بيرنينج، وهي ان لو نفس البكسلز منورة بنفس اللون لفترات كبيرة او سودة دايما، ده هيخلي البكسلز دي تفقد بعض من الضوء بتاعها والالوان تبقى باهتة، او بمعنى اصح انت هتشوف الحاجة دي على الشاشة حتى لو انت مش مشغلها عليها
عشان كده لو بتفتح قناة على شاشة OLED لازم تخلي بالك ان الشاشة مع الوقت ممكن تتحرق عليها اللوجو بتاع القناة. معلومة بس، هو ان معظم القنوات حاليا بقت بتحل المشكلة دي بانها كل شوية بتغير مكان اللوجو او بتخفيه وبتظهره، وده حل المشكلة. زائد ان انا بتكلم عن استخدام سنين مش ايام او شهور لنفس الحاجة. فلو انت مستخدم لشاشات OLED حاول تغير الخلفية كل كام شهر، وحاول ما تعليش الاضاءة لاعلى حاجة دايما. ونيجي بقى لاخر حاجة وهي شاشات الاموليد، وهي شبيهة جدا لشاشات الاوليد، فهي بتكون مرنة اكتر، زائد ان دقة الصور فيها بتكون اعلى. لو انت مفكر انك كده عرفت كل حاجة عن الشاشات، ففي حاجتين مهمين جدا لسه متعرفهمش عن الشاشات. واول حاجة هي نوع البانل، ودي الحاجة اللي هتبين لي دقة الالوان وسرعة الاستجابة. فانواع البانل هم 4 انواع: الTN والIPS والBLS والVA. واول نوع معانا هو الTN، هي الاساس في عالم الشاشات وخاصة شاشات الكمبيوتر. فلو ما لقيتش نوع البانل مكتوب عندك على شاشة الكمبيوتر فهي اكيد TN. بتدعم ترددات عالية وبالتالي سرعة في الاستجابة أعلى. وشرحنا قبل كده إيه علاقة التردد بسرعة الاستجابة وجودة الصورة، هسيب لكم الرابط في الديسكريبشن. من مشاكلها هي إن ألوانها مش بتكون مشبعة، وزوايا الرؤية بتاعتها هي الأقل في كل الأنواع. ونيجي لتاني نوع هو الIPS، وهي بتدعم نطاق عالي من الألوان، وبالتالي الألوان بتكون أدق وزوايا الرؤية بتكون أحسن، وبتكون مناسبة جدا لأي شخص شغال في تصحيح الألوان، ومش مناسبة خالص لأي جيمر، وده بسبب سرعة الاستجابة اللي بتبقى ضايعة. معظم شاشات التلفزيون والتليفون حاليا IPS، وده سبب إن أنا قلت إنه غلط جدا إن أي شخص يلعب على شاشة بيتهم، لأن سرعة الاستجابة بتكون هي الأبطأ. ونيجي لتالت نوع وهو الBLS، وهي شبيهة جدا بالIPS ولكن مع بعض التحسينات اللي عملتها سامسونج، وزوايا الرؤية بتكون أكبر فيها وتكلفة التصنيع اقل من شاشات الIPS. ونيجي لرابع نوع وهو الVA، ودي هي الاختيار الامثل لجيمر بيدور على الوان اقرب الى الIPS مع سرعة الاستجابة بتاعه الTN وزوايا رؤية كويسة جدا، ولكن برضو هي مش الاحسن في تصحيح الالوان، فحاول تبعد عنها لو انت شغال في الكالر كوركشن. ومن مشاكلها انها بتكون غالية. ونيجي بقى لمصطلح مهم وهو الPPI، وهي كلمة اكيد انت سمعتها وانت بتشتري اي شاشة، وبتلاقي ناس كتير بتهتم بيها وانت ولا هنا. باختصار الPPI هي اختصار لمصطلح بيكسل بير انش، واللي بتعني عدد البيكسلز او المربعات الصغيرة في كل انش من الشاشة، وكل ما هتزيد كل ما هيدل على جودة اعلى في الصورة، وان الفيديوهات على الشاشة دي مش هتكون مبكسلة، وده لان عدد البكسلات زاد في الانش الواحد، وبالتالي هيقل حجمها، وبالتالي الصورة اللي كانت هتتكون من 10 بكسلات في الانش الواحد مثلا هتتكون من 20 بكسل دلوقتي في الانش، وبالتالي تفاصيل اكتر. والموضوع ده بيهم الناس بتوع الكالر كوركشن قوي عشان الصور ما تبكسلش معاهم وهم بيعملوا زوم. ونيجي بقى لموضة الفترة دي وهي الكيرفد ديسبلاي او الشاشات المنحنية. هل ليها سبب ولا مجرد شكل؟ اكيد طبعا ليها اسباب. فهي بتقدم تشويش اقل لان العين بتكون جايبة الشاشة كلها، مريحة للعين، وده بسبب انحنائها اللي شبه شبكية العين، وده بيخلي الخلايا العصبية والمخ ما يحسوش انهم في حاجة غريبة قدامهم، وبالتالي هتقدر تقضي وقت اكتر على الجهاز بدون مشاكل. واخر حاجة ودي تخص صناع المحتوى والناس اللي شغالة في تصحيح الالوان، فهم لازم يبصوا على نطاق الالوان اللي تقدر الشاشة تعرضه او اللي اسمه color space. فهنقسمها لاشهر 3 انواع وهم sRGB والادوبي RGB والبرو فوتو RGB. اول حاجة هو sRGB، ودي اللي بيشتغل بيها اي متصفح عشان خاطر معظم الاجهزة بتشتغل بيه، فما ينفعش تظهر درجة لون على صفحة على جوجل مثلا مش عندك على شاشة تليفونك، لان باختصار الصورة هتبان مشوهة. وتاني نوع هو الادوبي RGB، وده بيحمل نطاق اكبر شوية من sRGB. فلو انت من صناع المحتوى او مصحح الالوان فشاشتك لازم تكون اقل حاجة ادوبي RGB 90%. واخر نوع هو برو فوتو RGB، ودي صاحبة النطاق الاعلى من الالوان، ودي بيستخدمها الناس اللي بتشتغل على صور ليها هاي كونتراست. وبكده نبقى خلصنا الفيديو بتاعنا، وانت تقدر تختار شاشتك على حسب اللي انت محتاجه منها. اشوفكم في الفيديو الجاي والسلام عليكم.